إنسان كوكبي النون، عنواني هو حيث أكون، قلبي بالعالم مسكون، يصعب تحديد العنوان. ساعدونا، نحن أيضا مسلمون، ساعدونا. أين أنتم علمونا ديننا لا تتركونا. ساعدونا، نحن أيضا مسلمون، ساعدونا. أين أنتم علمونا ديننا لا تتركونا. منذ أسلمنا حيينا وتنامى الشوق فينا، المصاحف في يدينا غير أننا حائرون. منذ أسلمنا حيينا وتنامى الشوق فينا، المصاحف في يدينا غير أننا حائرون. نقرأ الصور الصغارى مثل أطفال حيارى، فنذوق النور فيها كيف لو كنا نعيها، مثل ما أنتم تعونا. ساعدونا، نحن أيضا مسلمون، ساعدونا. أين أنتم علمونا ديننا لا تتركونا. نتهجى كل آية باشتياق للهداية، هل رأيتم كم نعاني حين تنقصنا المعاني. لغة القرآن فيكم ورسول الله منكم، أنعم الله عليكم من عطاياهم نحونا. نحن نحيا في شتات، نحن نبحث عن هدات، عن أصح الترجمات. هل لكم أن تخبرونا أين أنتم ساعدونا. ساعدونا، نحن أيضا مسلمون، ساعدونا. أين أنتم علمونا ديننا لا تتركونا. ها هنا الإسلام يخفى عن كثير تائهين، تهلع الشاشات خوفا منه لم تظهره دينا. صورة الإسلام تنفى من سماء السائلين،
كلما ازددتم غيابا لن نرى للنور بابا. لا تزيدون اغترابا سوف عنا تسألون. ساعدونا ساعدونا بالهدى يا مسلمون. أين أنتم علمونا. ساعدونا نحن أيضا مسلمون. ساعدونا أين أنتم علمونا. ديننا لا تتركونا.